باهي، توا supposons que ال document نتاعي هذا فيه اكثر من H1 واكثر من P، كيفاش انا ناخذ ال texte نتاع H1 معين والا P معين؟ باش نرجعوا لهنا ونشوف. باهي، باش نزيدو، انا شنو باش نعمل هنا؟ باش نزيد H1 واحد اخر، باش نسميه chapter 1 مثلا، okay، وباش نعمل paragraph واحد اخرى باش نسميها chapter 1 description مثال. Okay، donc ال document نتاعي ولا فيه زوز H1 هذوما زوز وزوز P. Okay، باهي، كان نجي لهنا، bien sûr انا لهنا شنو باش نعمل؟ مثلا باش ناخذ ال contenu textuel نتاع ولا ال texte اللي هو chapter 1 تاع ال H1 هذا اللي هو مش هذا، باش ناخذ هذا. Donc شنو نعمل وقتها؟ باهي، نعاود نشوف توا l'exécution تاع الكود هذا شنو باش يخرج لي. Bien sûr l'exécution تاع حاجتي بهذه. Donc انا كي نعمل document.get element by tag name h1 ويبدو deux H1 في وسط ال page نتاعي، شنو يخرج لي؟ نرجع لهنا، donc normalement اخزر لهنا، هيا، donc ولاو عندي ولا التابلو نتاعي ال HTML collection ولا ال taille نتاعو 2، معناها فيه زوز H1، ال zéro هي ال H1 هذه، okay، وال un هي ال H1 هذه. Okay، باهي، donc انا لهنا اذا كان نحب ناخذ كلمة chapter 1 هذه، شنو نعمل؟ مادامي هذه ال zéro، هذه l'indice zéro، هذه l'indice un، donc تولي نجي لهنا ونقول له okay console.log ونحطو document، okay، point get element by tag name. Okay، باهي، حط لي l'élément شنو؟ H1، ومن ال H1 هذاك باش ناخذ ال case numéro 1 اللي هي ال H1 الثانية، ومن ال case هذيك شنو باش ناخذ منها؟ باش ناخذ منها ال inner text نتاعها. نجي لهنا و normalement l'affichage الاخراني هو شنو؟ هو chapitre 1. باهي، نفس الشيء لهنا، اذا كان باش ناخذ ال contenu texte نتاع ال paragraphe الثاني هذه، donc نفس الشيء، donc نجي لهنا ونقول له document.get element by tag name p de 1. علاش؟ على خاطر في ال P لهنا ولاو عندي deux P، donc ال get element by tag name P هذه باش ترجع لي deux paragraphes. Okay، هكا chapter 1 description. Donc لهنا على قد ما عندي des paragraphes لهنا على قد ما يكون ال taille تاع التابلو نتاعي. مثلا عندي trois paragraphes، معناها التابلو نتاعي كي نخدم bien sûr بال document.get element by tag name وقتها يجيب لي ال nombre total نتاع ال tag هذاك اللي هو لهنا 2 P و 2 H1. وباش ن accéder له، donc juste الاول l'indice نتاعو 0، الثاني l'indice نتاعو 1، الثالث l'indice نتاعو 2، et cetera et cetera. Okay، باهي، donc انا لهنا bien sûr انا كي باش نخدم بال JavaScript مثلا ولا انا ك développeur عندي document HTML، ما نعرفش انا قداش فيه من H1، نجم يكون فيه مثلا 5، 6، 10، 1000. Bien sûr مانيش نبقى نحسب فيهم بالواحد ونطلع هاو هذا ال numéro 5 وهذا numéro 4 ونبدا ناخذ في ال valeur نتاعو ولا نبدل عليه حاجة معينة. Okay، donc لهنا فما حاجة أخرى كيما ال get element by tag name، ناخذ بها directement l'élément اللي حاجتي به انا، juste لازمني نزيد حاجة معينة ل l'élément. مثلا انا لهنا نحب ناخذ قلنا ال H1 الثاني هذه، donc tout simplement شنو نعمل؟ نجي لهنا نمشي لل H1 الثانية هيا، okay، ونجي نعطيها identifiant. Okay، نجي نقول له لهنا id égal ونعطيها identifiant، نسميها مثلا chapter 1 مثال. Okay، سميها chapter 1، سميها title 2. Okay، واضح، عطيتها identifiant، وتوا بال JavaScript باش ناخذ هكا l'élément H1 اللي عنده l'identifiant شنو هو؟ Title 2. باش ناخذ l'élément spécifique، باش ناخذ ال title 2 هذا، مش باش ناخذ ال H1، انا باش ناخذ ال title 2، l'élément هذاك. ب. نجي لهنا، donc توا في عوض get element by tag name هذيا شنو باش يولي عندي؟ باش تولي لي console.log لهنا باش نافيشي، okay، ولنا باش تولي document، okay، point get element by id. donc لهنا شو ولات؟ document.getElement by id، معناها باش ناخذ l'élément ما عادش بال tag name نتاعو، ما عادش باسم ال tag نتاعو اللي هي p ولا h1 ولا img ولا حاجه. لا، المرة هذه باش ناخذ بال ID نتاعو اللي هو شنو سميته انا ال ID؟ اها، سميته title 2. donc ناخذ ال ID هذاك، نجي لهنا control V، okay، نجي لهنا وشنو نقول له؟ inner text. به، نحط هذوما الكل في commentaire، okay، باش يبقى لنا كان هذا. به، نجي لهنا نرجع et voilà، هكا chapter 1، okay. donc المرة هذه ما خذيتش بال tag name، خذيت بال ID. نردو بالنا هنا ال ID هذا ولا l'identifiant هذا لازمو unique في وسط ال page نتاعي. ما نجيش انا مثلا ال p هذه نزيد نعطيها ID حتى هي title 2، ما تجيش هكا يا جماعه، okay. نجم نعطيها identifiant واحد اخر، peu importe شنو، مثلا title 3 ولا para 2 ولا اللي نحب انا. المفيد حاجة مش معاوده، مثلا ما نعطيش لهنا identifiant لهنا ونعاود نحط نفس l'identifiant في élément واحد اخر، لا، okay، هذه ما نعملهاش. وثم حاجة اخرى، ما نجيش في اسم l'identifiant ما نعملش espace هكا، ما نعملش espace لهنا ولا هنا، خاصة في الاول ما نحطش espace. راهو كي نحط espace ما عادش ينجم يجيبو، donc directement نحي les espaces نتاعي. ماذا بيه حاجة لاصقه في بعضها. ونفس الشيء ما نعملش هكايا title 2، نعمل espace ما بين ال title وال deux في اسم l'identifiant في حد ذاتهم. هذوما اغلاط راهم يدخلوا الدنيا بعضها، نردوا بين ما نجيش لهنا ما نحطش des espaces في وسط ال valeur نتاع l'identifiant نتاعي. به، توا اذا كان نحب ناخذ soi-disant ال texte نتاع ال chapitre، plutôt ال paragraphe الثانية هذه، donc شنو نعمل؟ tout simplement نقول له document get element by id، وشنو اسمها ال ID هذايا؟ اسمه para 2. donc نجي لهنا para 2.inner text، وقتها باش يجيب لي شنو؟ باش يجيب لي chapter 1 description اللي هي ال texte نتاع ال paragraphe الثاني. به، كان نرجع لهنا وكالعادة مثلا باش نجيب هذا، donc لازمني نعطيه identifiant وهذا باش نسميه مثلا title 1، okay، مش title 2. ما نعاودش l'identifiant يا جماعه، نعاود نقول ما نعاودش نفس l'identifiant في élément واحد اخر. l'identifiant راهو unique، ما يتعاودش في وسط ال page نتاعي. il suffit توجد عند élément، ما لازمنيش نعاود. به، donc لهنا title 1، donc تو نجي لهنا نقولو title 1، okay، voilà، هكا JS DOM introduction. ونفس الشيء لهنا اذا كان نحب ناخذ ال contenu تاع ال paragraphe هذايا، donc نجي لهنا نعطيها identifiant، مثلا باش نسميها انا ABC، اسم l'identifiant تاعي، okay، ونخدم بال document get element by id، okay، l'identifiant، نحط اسم l'identifiant تاعي اللي هو ABC، okay، point inner text، هكاكا voilà، يجيب لي the document object model is standard created by W3C. voilà، donc لهنا نجم ناخذ بحاجتين. الاولى شنو؟ document get element by tag name ونحط اسم ال tag بتاعي، والا زادا نجم بال ID. اما بال ID لهنا لازمني نزيد ال ID نتاعي في وسط l'élément، okay. باهي، ال ID يا جماعة ثم غلطه اخرى، ال ID هذا ينزاد وين؟ في ال opening tag. ما نجيش نحطه لهنا ال ID ونقولش بها ما تمشيش، نجيش نحطه في وسط لهنا في ال h1، في تسكيره ال h1، لا، في الحل نتاع ال h1 لهنا، okay. ما غلطتش الغلط هذه، هاو ال ID يجي كان لهنا ال ID. و même temps زاد تجيش تحطه لهنا ال ID، تخرجوا من ال opening tag تحطه لهنا وتقولش بيه ما يمشيش. لا يا جماعة، ال ID راهو يجي في ال opening tag، في وسط ال tag هذايا تاع الحلان تاع ال balise نتاعنا، okay، يجي l'identifiant، واضح؟